الحمد لمن بيده زمام الأمور يصرفها كيف يشاء، والصلاة والسلام على النبي المجتبى المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقال ربنا جل وعلا: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. أيها المسلمون، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رحيما بأمته مشفقا عليها، يحمل همها في قلبه ويسعى لهدايتها وصلاحها. لم يكن همه صلى الله عليه وسلم لنفسه أو لأهل بيته فقط، بل كان همه أن ينقذ هذه الأمة من الضلال وأن يخرجها من الظلمات إلى النور. كان صلى الله عليه وسلم يسهر الليالي الطوال يدعو الله ويبكي من أجل أمتي، حتى خاطبه الله تعالى في كتابه الكريم بقوله: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فقد كان يتعلم لمصير من كذبوه ولم يؤمنوا برسالته، وكان يسعى بكل ما أوتي من قوة لإرشادهم وإعادتهم إلى طريق الحق. لقد كانت حياة النبي صلى الله عليه وسلم مليئة بمواقف تدل على عظم حبه لأمته وحرصه على هدايتهم، فقد كان يبكي في جوف الليل يدعو لأمته ويسأل الله لهم الرحمة والمغفرة. فعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فقال: يا عائشة، زريني أتعبد لربي، والله أحب قربك، أحب ما يسرك. قالت: فقام قد طهر ثم قام يصلي، فلم يزل يبكي حتى بل لحيته، ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بل أجره، ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بل الأرض. فكان بكاء صلى الله عليه وسلم خوفا على أمتي وحرصا على هدايتهم. أيها المؤمنون، إن محبة النبي صلى الله عليه وسلم لأمتي تتجلى في كل تفاصيل حياته. ففي يوم القيامة حين يقف الناس بين يدي الله ويشتد عليهم البلاء، تكون شفاعته أمتي أول ما يشفع فيه، فيقول: أمتي أمتي، سائلا ربه لهم الرحمة والمغفرة. فلنتذكر دائما حب رسول الله لنا وحرصه على سعادتنا في الدنيا والآخرة، ولنكن كما أرادنا أمة صالحة تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتتبع سنته صلى الله عليه وسلم في كل قول وعمل. نسأل الله أن يجمعنا في جنات النعيم وأن يجعلنا من الذين يسيرون على نهج النبي الكريم. آمين يا رب العالمين.